السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كما عودناكم واش كاين جديد انا نحط لكم. اليوم عندنا خوتنا arrivage خوتنا housse كرسي خوتنا في الجاكار، housse كرسي في الجاكار. هذا في الاصل حسين، هذا تركي خوتنا، هذا تركي ما شاء الله في النص خوتنا، ماشي complet. هذا ماشي بالجلال، هذا في النص. حوستوا عليه بزاف، هذا سقسوا عليه بزاف خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. حسين هذا بصح كرسي هذا في العالي هو مخدوم. هيا صاي نقول لكم غير l'échantillon خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. المهم هذا يزيد يطلع، هذا كرسي عالي خوتنا، ايه ماشي تاعو شنو كيزيد يكبر، يجي في تاع اللوح normal، يجي في تاع الحديد normal. قلنا القعدة والظهر خوتنا ما شاء الله. شحال درنا لهم حسين؟ ستة خوتنا، ست قطع 220، ست قطع 220 الف في النص خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. les couleurs كاين، الكمية كاين. مرحبا بكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل. الله يبارك ما شاء الله. كل couleur يجي design حسين، كل couleur خوتنا ويجي design. شو الله يبارك هذا ال design تاع ال marron، شو الله يبارك. شو سلعه لوز خوتنا، سلعه لوز باذن الله. عندنا هذا الموديل خوتنا، هذا deuxième modèle هذا ثاني في النص. شحال درنا له حسين؟ هذا 160 normalement، هذا 6 ب 160 الف خوتنا، هذا 6 ب 160. الله يبارك ما شاء الله خوتنا. هذا في الاصل كذلك 6 ب 160 الف. للوان تاعو كابوتشينو، عندك ال moutarde وال bordeaux، وثاني حسين ال gris هذا وال rose، ال rose ال beige وال beige. الالوان كاين، الالوان كاين، les motifs ثاني كذلك كاين. مرحبا بكم خوتنا، بارطاجيو ال live ال maximum خوتنا باش نلحق كامل les clients تاعنا. بارك الله فيكم، نحبكم في الله خوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي الجواجله داخل marché نور. هذا رويشد deux places 140. عندنا هذا couvre-lit خوتنا deux places خوتنا، 3 pièces double face 140 الف. deux places خوتنا double face 140. هذا الله يبارك راكم تعرفوه ما شاء الله خوتنا، صدق ما شاء الله، الله يبارك. عندنا جديد بزاف خوتنا، بارطاجيو ال live ال maximum. وكما عودناكم خوتنا اللي تبارطاجي ال live بزاف فيها un cadeau. les couvre-lits عراسي les trois modèles كاينين. هاو عندنا هذا الموديل 500، عندنا هذا 540، وعندنا هذا الموديل 850 في ال brocart. Les couleurs اللي كاين الجري، البيج، الفير والروز والبلون والكابوتشينو، les couleurs كاع كاين خوتنا. دخلت كوفيرطه الله يبارك ما شاء الله. هاي dernier arrivage خوتنا، الكوفيرطه تاع 250 dernier arrivage. المهم الكمية ما شاء الله كاينه 4 بمليون ما شاء الله. هذه صدقت حوسوا عليها اليوم الله يبارك ما شاء الله. المهم راهي disponible خوتنا، راهي disponible في المحل. مرحبا بكم. les couleurs ال rouge، ال brique، ال vert، ال gris، ال mauve، الله يبارك ما شاء الله كاع 250 ورحي. هذا الاوسكار خوتنا 4 pièces شحال درنا له حسين؟ 310 310 mille disponible خوتنا في المحل. تاع بلاصة ونص. une place et demie خوتنا، drap وال plaid ومخده. une place et demie شحال درنا له حسين؟ 220 220 mille، 220 mille. قولوا جبنا l'échantillon هذوك les couvre-lits تاع اللي فيهم ال doré حسين. جبنا هذوك الاخرين تاع 640. ايه ال couette وال couvre-lit فيه كاع les couleurs خوتنا. عندنا ال dégradé 240 mille 280 280 الف الله يبارك ما شاء الله. هذه هاي تخلص خوتنا، رانا نعاود نحطوا منها ما شاء الله الله يبارك. ال vert شابه تاعها، ال vert، ال beige، بيج، ال mauve، موف وال gris، وال gris وال bordeaux كذلك. ال bordeaux. ال bordeaux كاينه كذلك. خوتنا الكوفيرطه تاع البيسكليت هذيك اللي فيها les motifs بزاف. المهم هذه تاع قلوبه فيها الفرساتشي تاع 150 راهي disponible خوتنا، 150 راهي disponible في المحل. مرحبا بكم خوتنا. ها هي الله يبارك ما شاء الله، tissu تاعها حنين و la finition خاوتنا، اكدوا على la finition ما شاء الله تاعها، tissu شباب و la finition ما شاء الله. 150 ورحي، 150 ورحي خاوتنا. هاي الباج تاعها شو الله يبارك ما شاء الله. المهم فيها les designs تاع البيسكلات كفاية منايا، فيها les designs خوتنا. راكو 500 ما شاء الله، الله يبارك. نحييكم كامل، زيدوا partagez ال live خوتنا باش نلحق كامل les clients تاعنا. نحبوكم في الله خوتنا، نحبوكم في الله. راهو كاين جديد خوتنا تاع الريشه. ها هي خوتنا، هذه راهي تخلص خوتنا ورانا نعاودو نحطو منها تاع الريشة ما شاء الله. شحال درنا لحسين؟ 125، 4 500 الف خوتنا، 4 500، 4 ب 500 ورحي اللوز. مرحبا بكم خوتنا. les couleurs تاعها الهبوب والشبوب خوتنا، الهبوب والشبوب شو الله يبارك ما شاء الله. المارون، الفير، الفير، البلو، الكرونا، المارون، الكري. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا. غدوه الحد خوتنا، غدوه ال repos تاعنا رانا غالقين. سما هذه كامل سلعه الاثنين خوتنا، هذه بضاعة تاع الاثنين باذن الله. هذه في الخشين، هذه خوتنا دخلت شوره في المطرح، دخلت شوره في المطرح ما شاء الله. شحال درنا لها حسين؟ 250 للزوج، سما 130 la pièce، 130 الوحدة، زوج 250، 4 500. اللي عندها 4 مطارح 500 الف ورحي. فيها البوردو، فيها الكرونه، الله يبارك ما شاء الله. شابه هذه حطيناها عجبتهم اليوم حسين. دومنها دومنها الله يبارك ما شاء الله. marron، marron هذه بال gris، ال gris marron foncé، marron choco. فيها les couleurs حسين، هذه فيها بزاف الالوان، فيها les couleurs خوتنا، هذه فيها les couleurs. ال motif تاعها شو الهبوب وشبوب خوتنا، هذه ما شاء الله الله يبارك خوتنا. هذه اللي حوستوا عليها بزاف. مازالونا les panneaux تاعها حسين، les panneaux disponibles كذلك خوتنا. ها هي شو الله يبارك ما شاء الله. هذه سقسيتو عليها بزاف. شحال درنا لها هذه حسين؟ 130، زوج ب 250 كذلك، زوج ب 250 خوتنا، زوج 250 الف. الوان كاين ال gris، ال gris، كاين beige، beige، cappuccino، cappuccino كذلك، rose، rose وال noir والاسود ثانيك، والبوردو كذلك خوتنا. تجي فيها شوية les motifs، les motifs différents، تجي les motifs فيها. شو هذه كيف جاية مقروطه، شو هذه كيف جاية ورده. مرحبا بكم خوتنا، كاين جديد، زيدوا partagez ال live خوتنا. les panneaux assortis، les panneaux خوتنا assortis معاها. شحال درنا لهم حسين؟ 180 الف deux panneaux خوتنا، 180 deux panneaux. ثاني كاع les couleurs. ها شحال فيهم العرض حسين؟ متر متر هذا خوتنا. هذو فيهم 1 متر 1 متر خوتنا. كاينه حبه محلولة، كاينه حبه محلولة. هاي هاي خوتنا les panneaux تاعها كيفاش يجوا. هذه طيح على الكرونه، متر متر 180، 180. المهم راهي disponible في المحل. هذا ثاني deux panneaux. عندنا هذا ال modèle différent خوتنا، هذا différent كاع عليه. شحال درنا له حسين؟ هذا 180، 180 خوتنا، 180 الف deux panneaux، 1 متر 1 متر ثاني خوتنا، 1 متر 1 متر. هاي الله يبارك ما شاء الله. كاع الالوان كاين 180 لل deux panneaux، deux panneaux ب 180. او كاين جديد خوتنا، مرحبا بكم خوتنا، ناس بليده، ناس Alger، ناس خوالنا في المديه، مرحبا بكم. ناس البرواقيه نحيوكم، مرحبا بكم، نحبكم في الله خوتنا، نحبكم في الله. او كاين جديد في الوزارة، راهو كاين جديد في الوزارة خوتنا. الشورى تاع 3 شورات وست مخايط، 3 شورات وست مخايط. شحال درنا لها حسين؟ 130. les couleurs الهبوب وشبوب خوتنا، les couleurs الهبوب وشبوب. مرحبا بكم خوتنا، شو الله يبارك ما شاء الله. 3 مطارح وست مخايد، 3 مطارح وست مخايد. شو الله يبارك ما شاء الله. هذو ينجموا يستعملوها كشغل housse حسين، housse مخده. هذو تجي housse مخده normal ثانيك، housse زوج مخايد كاع، housse زوج مخايد ما شاء الله الله يبارك. 3 ب 130، 3 ب 130. housse خوتنا تاع الشتاء. 160 برك. 160 ال métrage يجي على المتر و60 على متر و90 خوتنا. ال métrage يجي على 1.60 1.90. ها والله يبارك ما شاء الله، les motifs كاين. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم. قال هذا تاع بلاصة رويشن. خوتنا drap parure de drap تاع une place في ال trois pièces خوتنا. واش فيه حسين؟ فيه housse وفيه drap وفيه مخده. housse و drap ومخده ما شاء الله. شحال درنا له السومه؟ 90 خوتنا، 90 ما شاء الله. الله يبارك. les couleurs كاين، اللي حوسوا زوج كيف كيف كاين، لا ثلاثة كيف كيف كاين. ها والله يبارك، تجي على 90 une place et demie خوتنا. هذا une place et demie. شو الله يبارك الخدمه، شو الخدمة الله يبارك ما شاء الله. housse على 90 على متر و90. في مخده خوتنا كذلك في الكبير 70 على 50 خوتنا. المخدة تاعها كبيرة 70 على 50. وفيه ال drap ما شاء الله خوتنا، فيه متر و60 على 32. الله يبارك ما شاء الله. في ال une place et demie درنا له 90,000 خوتنا، درنا له 90 خوتنا. و les couleurs كاين، les couleurs غير الهبوب خوتنا، غير الهبوب والشبوب. خوتنا couverture تاع 140 راهي disponible، كاينه منها، كاينه خير كبير. ال arrivage تالي وشنيك خوتنا. هذه التالية حسين، هذه التالية خوتنا. خوتنا نذكروكم كوزينه وحده كبيرة وحده صغيرة راهي disponible 50,000. زيد حسين هذه خوتنا راهي تخلص ورانا نجيبو منها 140. هذه محفره خوتنا 140,000 في الالفي هذه الله يبارك ما شاء الله. هذه في المحفره الالوان كاين كاع les couleurs disponibles خوتنا، كاع les couleurs disponibles. Les sangs de lit خلاص حسين، بقاو حبيبات خوتنا les sangs de lit. ال housse بالمخايد خوتنا 110,000 راهو disponible. ال housse وزوج مخايد راهو disponible خوتنا 110,000. 110. خوتنا ال fourrure راهي كاينه 3 pièces. شحال درنا لها حسين؟ ايه لا لا اسمه بالشكاره، هذا الشكاره. شو الله يبارك ما شاء الله. 3 pièces خوتنا في ال fourrure. هذه تاع قنينه خوتنا جلد من التحت ما شاء الله. شحال درنا لها حسين 3 pièces؟ 3 pièces 430. 430 3 pièces خوتنا. شحال؟ 250. الله يربح. زوج صغار خوتنا 250. حبه كبيرة، حبه كبيرة 180. حبوا بالبياسه، حبوا بالبياسه. on فرا لهم normal. خاطر كاين اللي تحب دير في الصالون، كاين اللي تحب ترميها فوق ال fauteuil، تحب راك تعرف كيفاه يدير. المهم كاين بالحبه خوتنا، المهم كاينه بالحبه. 250. السمة شحال الصغيرة؟ 125 الحبة. 125 la pièce خوتنا الصغيرة، والكبيرة 180. كوزينه في ال trois pièces، في الكبير راهي disponible خوتنا 3 pièces 140. couverture parée خوتنا الالوان كاع disponible، راهي دير 200,000 ورحي اللوز، 200,000 ورحي. Tapis salle de bain خوتنا 3 pièces 70,000 راهي disponible خوتنا. هذه تاع سندس ما شاء الله، سلعه لوز، سلعه لوز خوتنا. Les embrasses حسين. L'embrasse oui. خوتنا les embrasses هذوك تاع 30 تاع البارح عجبوهم حسين. هذا différents motifs. هذا design واحد اخر خوتنا في les embrasses هذوك اللي فيهم ال argent وال doré، اللي فيهم ال argent وال doré خوتنا motif مبدل. والله يبارك ما شاء الله. شحال درنا لهم حسين؟ 50,000 للزوج، فيها ال argent فيها ال doré، argent وال doré خوتنا. 50,000 ورحي اللوز. هاي ال doré، هاي الله يبارك، ها هي راهي disponible في المحل خوتنا. الصلايه تاع 50,000 l'imprimé disponible، وتاع 35 disponible كذلك. حبوا هذه هم، حبوا هذه، عجبتهم هذه خطره هذه حسين، خشينه مليحة. 50 خوتنا 50,000 ورحي. شو الله يبارك ما شاء الله. سلعه loose خوتنا. المكان خوتنا بليده ولاد يعيش، حي جواجله داخل marché نور. بليده ولاد يعيش، حي جواجله داخل marché نور. اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps، راهو عندنا باذن الرحمن. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا. ال solde تاع الزربيه، ما كاش ال solde تاع الزربيه خوتنا. ال couvre-lit هذا تاع ماشي خوتنا، ال couette هذه في الخشين راهي 340 ماشي 370 خوتنا، 340. وعندنا ال couvre-lit هذا يا خوتنا ثانيك 340. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم. الله يبارك، tissu تاعو قوة هذا خوتنا. هذا ال design تاعو قوه، الله يبارك ما شاء الله. قلنا ماشي 370، 340. ال couette خوتنا 270 راهي disponible. couvre-lit خوتنا 310 راهو disponible كذلك. مرحبا بكم. الشوره اللي حاول الشوره في ال gris، هاي كاينه شوره، هاي شو الله يبارك ما شاء الله. زوج 250، وحده ب 130، زوج 250. زربيه caniche مكش. couvre-lit بنات بلاصة ونص. لا لا ما بقاش خلاص، هذاك تاع dessin animé كاع خلاص. top، بارك الله فيكم، الله يبارك فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين في البليده ولاد يعيش، حي جواجله داخل marché نور، داخل سوق النور خاوتنا، داخل marché نور. اللي ما يعرفش marché نور في ال Maps راه عندنا باذن الرحمن. في البوسطه تاع الجواجله، وين exact في ولاد يعيش؟ في البوسطه تاع الجواجله، كاينه بوسطه هنا في الجواجله، رانا او فوقها marché نور، دخلي لداخل، رانا لداخل. مرحبا بك. سلعه وسومه ما شاء الله، المحل روعه واللي يبيعوه ما شاء الله، بارك الله فيكم. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم ما شاء الله، كل شيء شباب، بارك الله فيكم. انتم ثاني نورتوا كاع البضاعة هذه، البضاعة بنوركم تنورت، بارك الله فيك. كاين توصيل، توصيل خاوتنا 58 ولاية، توصيل الله يفكرك في الشهادة، التوصيل 58 ولاية خاوتنا. la commande تكون عبر الفيسبوك خاوتنا، عبر الفيسبوك خاوتنا. كاين توصيل، توصيل كاين 58 ولاية، la commande تكون عبر الفيسبوك. بارك الله فيك، بارك الله فيكم خوتنا ناس الصحراء، ناس تا مدرسة خوتنا، مرحبا بكم من حداده لحداده، نحبكم كامل. الله يبارك ويزيد، بارك الله فيك. ورينا الوان متوفرين في الزربيات تاع باش نجي ندير capture. OK sans problème، ماشي مشكل كاع. ها الزرابه تاع اللي ها هذه الخضراء، هذه ال vert، ها هذه الموطارد، ها هذه ال mauve بال noir، هذه ال noir، هذه ال vert بال noir كذلك، هذه البوردو، ها هاي البوردو تاعها، وهذه الموف تاعها، ومازالت ال gris. sans problème كاع، ماشي مشكل كاع. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم. هاهي بارك الله فيكم. الله يبارك ما شاء الله. كاين couette بلاصة فيتنام، بلاصة ما بقاتش، بصح غدوه غير غدوه تدخل، غير تدخل باذن الرحمن. نديرو لكم ال live ماشي مشكل كاع. تبعونا في القناة تاع اليوتيوب وقناة الفيسبوك خاوتنا، ديروا abonner كفاية منايا باش دائما يدخل لكم جديد باذن الرحمن. خاوتنا drap فيتنام في ال deux places، la haute qualité، الله يبارك ما شاء الله، درنا له 180. كل شيء شباب خويا، بارك الله فيكم، مرحبا بكم. couette من فضلك، couette عندنا غير تاع deux places خاوتنا تاع الفيتنام. ها هي درت 270 في الالوان. ها واش باقي خاوتنا، هذا واش كاين disponible خاوتنا. ها هو الله يبارك ما شاء الله. C'est bon حسين، هذا واش كاين خاوتنا pour le moment، هذا واش عندنا. بارك الله فيكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. رقم الهاتف تاع التوصيل خوتنا 05 54 95 59 16 مع التالي. هذا اتصلوا به، ولا كان شوية la charge كذايا منايا يريقل الحالة ان شاء الله. كاين توصيل مديه. مرحبا بكم خوتنا تاع مديه، نحييكم كامل، نحييكم كامل تاع مديه. كاين التوصيل 58 ولاية توصيل خوتنا. ديروا la commande عبر الفيسبوك خوتنا، عبر الفيسبوك. طول ال live خلينا نسمعوا صوت الشتاء على الزنك. بارك الله فيكم خوتنا، الصوت مريقل. بارك الله فيكم خوتنا، نحبكم كامل، والسلام عليكم ورحمة الله. بعث ليك الصورة، ممكن رد راني نبعث لك صورة. ابعثي يرجعوا ليك، ابعثي في normal في الميسنجر دوك شوية ماشي تبعثي مني يعاودوا يرجعوا لك شوية la charge mais بالحاجة حتى تفرى بإذن الرحمن. ال solde زربيه تاع 200 باذن الله، واحد الايامات تكون كاينه خلاصت هذاك ال solde خلاص. المهم واش كاين جديد انا نحط لكم. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.